بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم؟ انا بونبون، والفيديو بتاعي النهارده من جنينة الأورمان. عاملين حاجة كده اسمها مهرجان الجبنة. كل شركات الجبنة حاطة العروض بتاعتها، واخدين بارتيشن كده كبير في جنينة الأورمان، وعاملين المهرجان بتاع الجبنة. بصوا قوالب الجبنة عاملة ازاي. طبعا كل شركة حاطة أفضل ما عندها، بتعرض بقى المنتجات بتاعتها، ألبان وجبن وزبادي وأنواع من الزبدة والسمنة وكل أنواع، كل ما يخص يعني الألبان. هتلاقوا في المهرجان الجبنة في جنينة الأورمان أنواع جبن كتير ممكن ما تلاقوهاش بره. كمان الاسعار يعني احسن من بره كتير، يعني مخفضين من اول 1 جنيه لغايه 10 جنيه في الكيلو. يعني انا في حاجات كتير بشتريها من بره لقيتها مخفضه في المهرجان 10 جنيه 5 جنيه، في حاجات مخفضه جنيه. هو مش تخفيض كبير قوي، لكن في تخفيض يعني مع الجمله او مع الحاجات اللي ممكن نشتريها كتير ممكن يعمل مبلغ. في برضو حاطين كل شركه حاطه المنتجات بتاعتها قدامها، الناس بتدوقها، بتشوف هي ممكن الحاجات اللي ممكن تشتريها. كل المنتجات محطوطة متاحة يعني قدام الناس، بيدوقوا الأول قبل ما بيشتروا. كمان يعني جنينة الأورمان يعني حاجة حلوة قوي ان احنا نروحها. يعني انا رحت بالليل، هو المعرض مفتوح من الساعة 10 الصبح لحد الساعة 7 بالليل. انا رحت بعد المغرب، كان المعرض شغال وتمام. في بقى منتجات كتير، في جبن، وفي ناس تانية برضو عارضة منتجات أسوان وسيوة والحاجات دي. بصوا كل الناس بتدوق. يعني أنا عايزة أقول لكم إن أنا كنت عايزة أجيب معايا فينو وأنا رايحة، قلت يا ريتني كنت جبت معايا فينو علشان كمية الحاجات اللي إحنا دقناها يعني من الجبن والمنتجات بتاعتهم. والعصاير كمان، يعني عندهم العصاير فريش وعصاير اللي هي الألبان اللي هي بالفاكهة، ويعني كل ما يخص الألبان. كمان عايزه اقول لكم ان الحاجات دي ما بيبقاش ليها دعايه كبيره، ما حدش بيعمل للحاجات دي دعايه، احنا بنعرفها بنفسنا ان احنا بندخل على الفيس ونتابع الحاجات دي. كمان مش شرط ان احنا نروح الحاجات دي ان احنا نشتري، يعني ممكن ان احنا نتفسح، يعني زي ما انتم شايفين كده في اسر كتير واخدين اولادهم، وبتبقى فسحه حلوه يعني سواء في جنينه الأورمان او في الاماكن دي. دي منتجات سيوه كده كانت واخده بارتيشن كده، بيعرضوا فيها الحنه بتاعتهم والاعشاب والزيوت والتفاح. انا اشتريت شويه مشتريات كده، هبقى اوريكم فيديو بعد دوت المشتريات اللي انا جبتها من مهرجان الجبنه. حاطين عندهم برضو تركيبات زيوت وزعتر وزيت الزيتون وكل المنتجات بتاعتهم. تقريبا في الفيديو دوت اهو، دي الحاجات اللي انا كنت اشتريتها. كمان عارضين انواع من المخللات وانواع من التمور، وكمان حتى بتوع العسل يعني برضو واخدين بارتيشن. هم ما بيصدقوا اللي يكون فيه المهرجانات دي او الاماكن دي، فناس كتير قوي بتعرض، يعني مش مكان للجبن بس طبعا، بس الحاجه الغالبه قوي هي الجبن. بصوا جميع انواع العسل برضو، وشمع العسل برضو متاح ان الناس بتدوق برضو وبتعرف رايها وبعدين تقرر هتشتري ايه. كل منتجات العسل. بصوا المعرض مليان ازاي، مع ان يعني احنا كنا رايحين متاخرين. دي حاجات نص سوا ولا ايه؟ زلابية على القلي على الرز ولا هشام كوردو، في سينابون، عندنا جلاش، سمبوسه، سوري، ريب، فرايد بيتزا، بيلا وميني، في تمور كل انواعها. حلوه البيتزا. لبس طب، في بلح مكسرات، في شوفان، كرفه، معمول ساده، في سحلب 85 عندنا كمبات القهوه، البسكوتة واحدة، هي واحدة ولا كذا واحدة؟ واحدة.
بصوا بقى الست الجميله دي عارضه المنتجات بتاعت اسوان. عندها جميع التوابل اللي بنحتاجها في المطبخ، لكن توابل اسواني كانت ريحتها تجنن. عندها كمان ملوحه اسواني، عرضها في برطمانات، البرطمان ب 200 جنيه يعني، بس شكله كده تحفه يعني. وكمان عندها كحل وعندها مكاحل وكل الحاجات بتاعت اسوان اللي هي الدلكه السوداني والحاجات اللي هي بتخص الستات، دلكه سوداني وكحل وحاجات جميله جدا من منتجات اسوان. بصوا هنا بقى ده بيبيع عسل، اللي هو العسل اللي بيعالج الامراض، بيشرح للناس ان ده لمرض السكر، ده مش عارفه عسل لايه. وهنا كمان كان في حاجات زي بيسالوا الناس كده ويدوهم هدايا، يعني حاجات تسالي كده للناس وهم موجودين في المهرجان. روحوا يا جماعه جنينه الأورمان وتابعوها دايما، هتلاقوها بيتعمل فيها مهرجانات ومعارض كتير قوي. ان شاء الله تتبسطوا جدا، ويا رب الفيديو يكون عجبكم، وان شاء الله اشوفكم فيديوهات تاني جديده. باي باي.